عالسلامة ومرحبا بكم البنات في فيديو جديدة وفي روسيت جديدة. جيتكم اليوم وجبت لكم معايا روسيت متاع كيك بنينة للصيف وسهرية الصيف وعشوية الصيف كالعادة. مكونات بساط والأهم اللي هو بنين. دونك نستحقوا في الروسيت متاعنا لليوم عظمتين بحارات الغرفة، ياغورتا القول انتم تحبوا عليه. انا اليوم اخترت ياغورت وفخاز. الياغورتا هذيك عيرت بها زوج كيسان فرينة ولهنا غربلتهم ومعاهم ساشي خميرة جاتو، سكر فاني وسكر توابع. كالعادة ما عنديش سكر مرحي دونك ما نحيروش، هنا خذيت 10 ولا 11 نتابع سكر توابع. الياغورتا اللي حكرت بها الفرينة كيف لهنا نحكروا بها الزبدة. هنا عبيت 2 تيغ نتاعها زبدة والان تيغ زيت يكون نباتي. اخر حاجة كونفيتور، هذه سبق عملتها معكم كونفيتور فخاز فرومبواز وسوريس. نوريكم كيفاش نعملوها. والتزيين الجاتو نستحقوا كونفيتور نفس الكاس ماء، مغرفة كبيرة نشاي، ولهنا عصير القارص نتاع 2 كعبات. نوريكم كيفاش. هيا نبداو نعملو الغسات نتاعنا. اول حاجه نستحقوها باش نحطو العظمتين نتاعنا ونزيدو عليهم السكر فاني والسكر توابع، نركضوهم باليدين لين يكونوا تبع السكر. هنا بعد ما ركضت العظم والسكر توا باش نحط الياغورتا تاعي. كيف ما قلت لكم انا اخترت نحط فخاز، القول فخاز، انتم القول اللي تحبوا عليه تختاروا، كويس كان باش نزين بالكونفيتور فخاز. ونكمل نحط الزيت والزبده نتاعي. ما تستحقش برشا تركبها، جوست تخلط وترها. بعد ما كملت حطيت لي ليكيد نتاعي الكل نتاعو باش نحط الزوز كيسان فرينة ومعهم كاس الخميرة اللي كيف ما قلت لكم سبقت وغربلتها. راهو التغربين مهم برشا باش ندخلو في الجاتو الهواء. هنا بعد ما كملت خلط الجاتو نتاعي ديجا حليت الفور يسخن على 180 درجة وجبت الريسيبيون تاعي. انا راهو البنات عملت عظمتين خاطر الريسيبيون نتاعي صغير، انت تنجم تدوبلي دوزا سولون انت قداش تحب كبر الجاتو. انا اللي عندي هذايا سيليكون دونك مش نستحق ندهنو بالزبده. نفرغ، شفتوا التكستور نتاع الجاتو كيفاش تكون، لا هي جيريه برشا ولا هي عاقده برشا. التزموا بالمقادير. هنا بعد ما حطيت الجاتو نتاعي في الريسيبيون باش نعملو هكا جوست، شفتوا كيفاش يدخلوا الهواء. توا باش ناخذ الكونفيتور نتاعي ونحطها باش نخلي شويه باش من بعد للتزيين. ما حطيتش برشا سكر في الجاتو خاطر الكونفيتور حلوه داكور. وبعد من فوق باش نزيد نحط توا نوريكم كيفاش نزينها. باش نزيد نحط فيها السكر. توا ندخلها للفور 20 مينوت ونخرجها نوريه لكم ونتعداو ونوريكم كيفاش نزينوها. هكا البنات بعد 20 مينوت خرجت الجاتو نتاعي هكا طابت باليدين. توا باش نتعداو للتزيين. ناخذ كاس ماء نحطو فيه 10 توابع سكر، نزيدوهم القارص مقدار كعبتين قارص ونخلطو لين يذوب السكر نتاعنا. اذا بالسكر نحطو مغرفة نشاي كبيرة كيما هكا ونحطو المعجون نتاعنا. فما شكون في ليطاب هذه يزيد كولورون، انا باش نخلي المعجون نتاعي هو اللي يلون. في ليطاب هذه توا باش نحط الخليط الكل على الغاز مدة درجين وانا نخلط بيان شوف ما نهزش الديبي الكل خاطر تعرفوا الشاي يولي فيسا يتلكك ويفسد. دونك البنات نقدروا نخلطوا لين نحصلوا على التكستور هذه.
بدلنا شويه، دونك لازم هذا سخون والجاتو بارد. توا باش نصوبوا على الجاتو. هذه هي البنات الخبزه نتاعنا اليوم، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها. انا مقالي كان نقول لكم ما تنساوش باش تعملوا جيم وابونمون وتخليوا لي كومونتير نتاعكم كان جربتوا الغوسيت. مشي هي طيبه. باي باي. هذا الجاتو نتاعنا لليوم بعد ما قصيته حبيت نوريكم قديش هو طري وخفيف. ان شاء الله يعجبكم وما تنساوش باش تخليوا لي